اللحظة الحقيقة في ال autoescuela الاخوان، النتيجة اللي خلات صاحبي يبرد في بلاصتو. واش ال permis في اسبانيا ساهل ولا كيزيرو الاخوان؟ تفرجوا في الرد الفعل ديالو ملي عرف النتيجه، والله ما غادي تيقوا شنو وقع الاخوان. وقبل ما ندخلوا في الموضوع الاخوان، ما تنساش partage، commentaire الاخوان، وانضم عند الصفحة باش يوصلك كل جديد. المهم الاخوان، خليناها في كيس من كنت غادي نمشي buscar la L. المهم صافي ساليت. قبل ما نخرج الاخوان، نص ساعة قبل ما نخرج، قال لي ال patron: صافي غير روح روح، انا غادي نمشي وكذا، نخرجوا نص ساعة قبل، ما كاين حتى شي مشكل، غير روح. قلت له: لا لا، نزيد نجلس وكذا. قال لي: لا معليش وكذا، غير روح باش انت نتايا تفرح وكذا وتمشي تقلب على la L وتنجح وقولها لوالديك. وقبل تما قال لي: هضر مع والديك، انا واحد 5 دقائق، هضر مع والديك فرحهم وكذا. قلت له: صافي، الله يرحم الوالدين وكذا. المهم قلت له: راه ال service راه غادي نخلصها عليك. قلت له: ما تخافش. قال لي: دابا راني مشغول حتى الغدا ليه. المهم الاخوان، مشيت buscar la L. من مشيت ل buscar la L الاخوان، قبل كنت في الطريق وكذا ونهضر مع ال servicio social في l'ayuntamiento، حتى هما كانوا يسوفروا معايا واحد الناس، الله يعمر هاد الاخوان، حقاش كنت عايش معاهم كيعرفين نتوما. قلت لهم: راه عندي muy buenas noticias، قلت لهم: راه عندي واحد الاخبار مفرحة وواحد شويه. وشنو تقول لي؟ قالت لي: صافي عرفنا شنو هو ال permis. وما ردتش عليها الاخوان. المهم مشيت buscar la L ونلقى هذاك الدري تما الاخوان. وا بردي انا وهذاك الدري وهذيك البنت وهذيك المراة نلقاهم تما. المهم تلاقينا وكذا والاخر، وقلت لهم: درا واشنو؟ لقيتو داير هكا صاحبي، داير بحال هكا ابيض كاره وكذا. وهذيك المراة كانت عارفه راسها وكذا، وهذيك البنت فرحانه، كلشي فرحان وكذا، غير انا وهذيك البنت اللي نجحنا وهذوك الاخر كار. قلت له: شنو كذا؟ قال لي: راني خسرت اصاحبي. قلت له: واش اللي قال لك الاستاذ هذاك النهار بلي هذوك ال fallos؟ قال لك: واه، هذوك هما اللي خسروني. اخوان، قبل ما تديروا ال fallos، قلت لكم ما تبقاش te arrimas mucho à la derecha، زعما ما تقربش بزاف على الطوموبيل من تكون على يدك اليمين، وما تكونش exceso de velocidad، ما تجريش بزاف، وما تلقش سميتو ال punto muerto في الطوموبيل، زعما كيقولوا لها punto muerto، ما عرفت كيقولوا لها بالعربية الاخوان، زعما الطوموبيل تمشي بوحدها، تكون في الهبطه وما دير حتى marcha وتبقى تمشي بوحدها، وكي سميتو وتبقى تشوف retrovisores الاخوان باش تشوف مزيان، باش الا طلنطاك شي واحد تكون عارف باللي اللي كاين، ها شنو كاين، ها شنو كاين، وكسميتو غادي يسولوك. المهم خصك تكون تحافظ الطوموبيل. وشنو اخر؟ غادي يديروا لك parking. وهادشي الحوايج خصكم tenerlo en cuenta الاخوان، باش من نهار تمشي تفوت خصك تكون فاهم، خص هاد الحوايج خصك تكون عارفهم بلي غادي تمشي، هادشي اللي غادي يخرج لك الاخوان. ديروا بالنصائح ديال خوكم زكريا، حتى انا راه ما لقيتش اللي يدير معايا هاد النصائح، ولكن الاخوان انا جيتكم باش نتوما ما تفوتوش بحال اللي فت انايا، الاخطاء اللي درت انا. خسرت جوج مرات وهادي الثالثة نجحت الاخوان. المهم صافي، الدري كرهت الاخوان، صافي ما قدرش يهضر وما قدرتش نهضر معاه، كان كاعي واحد شويه. من مشاو الاخوان واحد شويه، قلت لها: الله يرحم الوالدين، عطيني ال revisional ديالك زعما في papel الاخوان، وصيفطيه لي في الورقه، في الواتساب. وشنو تقول لي؟ no pidas tanto، hijo mío. شنو هي no pidas tanto، hijo mío؟ زعما ما طلبش بزاف. قلت لها: راني نطلب غير هاد الورقة وكذا، راه ماشي شي حاجه. قالت لي: صافي، راه عندي الخدمة بزاف وكذا. وبحال انا تقلقت من شوية وكنت فرحان وكذا، ما بغيتش نزير معاها. قلت لها: صافي، غادي نديرو انا راسي وكذا. وقالت لي: راه ندير. قلت لها: لا لا، غادي نديرو غير راسي. صافي، عمرت المعلومات وكذا وخرجتو غير راسي انا، وصافي descargué تو انا بوحدي. المهم ديت لها ومشيت. وفين نمشي؟ نمشي لل Cruz Roja، نمشي للكاريتاس الاخوان، المعاونه هنايا كتعاون ديال الا خصك الماكله، الا خصك شي حاجة راه كيعطيوك الماكله، يعطيوك كلشي. المهم مشيت تما وريتها لهم، فرحوا معايا وكذا، نشطوا وكذا. وانا استغليت هذيك الوقيته، خرجت بكري ولا مشيت استغليت، جبت الحوايج باش نصيفطها للمغرب. شريت شلا حوايج، جبت شلا حوايج، جبت الكسوه، جبت ال pomada، جبت ال pintura للوالي سميتو الاختي ديال الشعر، جبت شلا حوايج الاخوان. المهم قضية وجبت الكسوه، المهم جبت كلش. ايوا وصافي ساليت وردت على هذيك ديال ال message ديال قبيله، قالت لي: راه واش autoescuela؟ وقلت لها: شوفي، انا بغيت نتلاقاو معاكم. قالت لي: لا. عفوا الاخوان، قبل ما نصيفط لها message صوناولي الاخوان. صونات لي، قالت لي: فين راك؟ واش بغيتنا شي اخبار؟ انا سمعت في الواتساب. قلت لها: راه عندي buenas noticias. ايوا. وقالت لي مع ديك 7:30 رواح ليها وديك سميتو تقول لي هذيك واش ال permis. هكا مشى الفيلم الاخوان. المهم مشيت عندهم الاخوان، من مشيت عندهم الاخوان فرحوا لي. تما كانت المفاجاة ديال البنيان الاخوان، راه القبور كيفرحوا لك بالبنيان الاخوان، وراه سوفراو معايا هذوك الناس، راه سوفراو معايا تعرف ولا الغرايق باللي كنت مريض والمستقبل، وكنت نتقاتل على الاوراق وكنتقاتل على ال permis، كنتقاتل على كل شيء الاخوان. المهم سوفراو معايا الاخوان. المهم القصة ديالنا راه وصلت هنايا ومازال كاين الاحداث الاخوان. المهم غادي نعرفوا من بعد واش قالوا لي الدوكادورات ديالي، ودابا شنو هما ال pasos اللي غادي نديرهم من غادي يكونوا عندك ال permis، وشنو هما البيبان اللي غادي يفتحوا لك الاخوان. وما تنساش j'aime، partage، commentaire، والسلام عليكم.